آیت الکرسی سنا لے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم اللہ لا الہ الا ہو اللہ اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع کرسیہ السماوات الا بما شاء. یہاں پکا سٹاپ کر کے پھر آگے جاؤ. إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. شاباش.